السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بشرح شيء مهم جدا جدا وهام بالنسبة للشواحن، سواء كان المحمول أو التابلت. الوصلات ال USB بيبقى ليها سنون. السنون ده تؤدي في النهاية إلى تلف مدخل الكابل. كل ما عليك هو إزالتها بورق من الصنفرة أو أي شيء يستطيع تنعيم هذا السنين. إزالتهم ليس بالضرورة بالكلية، لكن تقليل الكيرف الحاد أو السن الحاد ليهم. يعني أنا هنا ترى أنهم غير ظاهرين، وهنا السنين ظاهرين. السبب بسيط، تليفون كان عند شراءه جديد ربما 6 أشهر، بعد انتهاء الشحن والسحب خرج الجزء اللي موجود هنا. الشاحن نفسه انكسر من اللوحة الأم، فتلف هذا المحمول، وتكلفة تركيبه يعني تعتبر غالية بالنسبة عندي، فاضطريت ان انا استغنى عن المحمول ده بسبب تلف مدخل الشاحن لي. كذلك بالنسبة للأنواع خاصة الصيني، لازم أن تكون حذر مع الأنواع الغير أصلية. ده نوع محمول صيني اسمه تيمي M9. الأجزاء اللي هو القطعة بتاعة السوكت اللي هو الداخلي بتاع الشحن بيكون ملتصق على المذر بورد. أحيانا ما بيكون التصاقه ضعيف، مع كثرة الاستخدام بينكسر. فلهذا السبب إن المحمول الصيني تجد إنه كله رخيص، بحيث إنه لو تلف منه جزء ما بتحزن. يعني المحمول ده كان سعره 63 يورو، أما ده فكان ب450 يورو. يعني الخسارة في ده كانت بالنسبة لي تعتبر كبيرة. لذلك أنصح الإخوة اللي بيستخدموا محمول أو تابلت أن يقوم بإزالة السنون اللي موجودة، بإزالتها وتنعيمها. نصل في النهاية على شيء سلس في دخوله أو خروجه، بحيث حتى لو سقط المحمول منك، يعني أنا كنت كده بإدخاله يظهر عندي هنا إنه الشحن بمجرد الدخول سهل جدا. لو المحمول سقط على الأرض ما فيش أي مشاكل. أما بالنسبة لهنا المحمول ما زال ملتصق بالكابل، وممكن في يوم من الأيام يخرج بمخرج الشحن من المذر. المشكلة دي تعتبر خطيرة في التليفونات المحمولة الأصلية أو الماركات المشهورة، مثل سامسونج نوت S5 S6 نوت 5 نوت 4. القطع الخاصة بمدخل الشحن بيتم تغييرها بجزء من المذر بورد، يعني بيتم فك الشاشة بالكامل للوصول إليها. أما بالنسبة للنوت 2 النوت 2 القطعة بيبقى ليها براغي أو مسامير بيتم فكها وإعادة تثبيتها. أما النوت 4 والنوت 5 مشكلة كبيرة. أتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من الدرس ده، وإذا عجبك اعمل سبسكرايب أو لايك للفيديو. شكرا لك.